بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم، فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم، أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم، أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها، إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم، ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم، فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. قول الله تبارك وتعالى: ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، أي في القتال، يعني هل أنزل الله تبارك وتعالى سورة يأمرنا سبحانه وتعالى فيها القتال ويكتب القتال، وقد كان كثير من المؤمنين يتحرقون ويشتاقون إلى القتال، وخاصة في مكة في ظل اضطهاد وتعذيب وأذى المشركين لهم. قال جل وعلا: فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال. عندما أنزلت سورة محكمة أي القرآن كله محكم لا شك، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير، وذكر الإحكام هنا بخصوصه في سورة ينزل الله تبارك وتعالى فيها القتال، فيكون يعني أنه لا شبهة في أمر الله تبارك وتعالى بالقتال ولا اشتباه في الأمر، كما أنزل الله تبارك وتعالى أول آيات القتال واضحة: أذن الذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير، الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض، فيكون أمر واضح بين. وكما جاءت هذه السورة سورة محمد أو سورة القتال، فإن ذكر فيها القتال ذكر محكم لا يحتمل إلا هذا المعنى الذي ذكر به والمعلوم، كقول الله تبارك وتعالى: فإذا بعد أن ذكر صنفي الناس أهل الإيمان وأهل الكفار وبدأ بالكفار فقال: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم، ثم بين لما كان هذا ولما كان هذا، ثم قال: فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها، ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضهم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. الآيات. فهذا أمر واضح محكم، وهو أن على أهل الإيمان أن يقاتلوا الذين كفروا وإلى أن تضع الحرب أوزارها بينه وبين عدوه. العدو المخصوص كالعرب، فإنه لا تضع الحرب معهم إلا إذا وضعت الحرب أوزارها أثقالها، ولم تضع الحرب أثقالها إلا بأن دخلوا في دين الله تبارك وتعالى كله. ثم في الشعوب الأخرى قاتلهم المسلمون حتى وضعت الحرب أوزارها في من دخل الإسلام واستكان لأمة الإسلام، وتبقى في من لا تضع الحرب أوزارها معهم في من يستمر في القتال. وقد جاء أن الروم بخصوصهم أنه لا تضع الحرب أوزارها معهم إلا بنزول المسيح عيسى بن مريم حيث يقاتله مع المسلمين. فهذا أمر واضح في القتال.
فنزلت هذه السورة بأمر واضح في القتال، وهو أنه على أهل الإسلام أن يقاتلوا أهل الكفر. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب، لقيتهم في الجهاد. فإذا أثخنتموهم أي أكثرتم فيه الجراح والقتل فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. فإذا نزلت سورة محكمة تبين القتال وأنه فريضة محكمة هكذا إلى يوم القيامة، قال جل وعلا: رأيت الذين في قلوبهم مرض من هؤلاء المنافقين الذين قال بعضهم هذا القول عن عجلة، وبعضهم يقول هذا تظاهرا وتحرقا للقتال وليس من أهله. قال: رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت. لما حل الأمر وطلب القتال فإذا بهؤلاء يظهر جبنهم وخوفهم، ويصبح ينظر إلى الرسول نظر المغشي عليه من الموت. والمغشي عليه من الموت تكون عيناه زائغتان ما يقدر، تكون عيناه زائغتين ما يقدر يشوف عدل، يصور ينظر إلى من ينظر إليه ولا يكاد يوصل. قال جل وعلا: فأولى لهم طاعة وقول معروف. الأولى لهؤلاء الذين دي الطاعة يعني أن يقولون سمعنا وأطعنا، وقول معروف، قول معروف يعني في الدين بأن يسمعوا لأمر الله تبارك وتعالى ويستجيبوا له، ولا يكون يعني اشتياق للقتال وتحرك له قبل أن يقع، فإذا وقع يعني مالوا وحادوا وجبنوا، لا، بل يجب أن يكون قولهم في الدين قول معروف، طاعة لله تبارك وتعالى، وقول معروف قول صدق يقولونه ويفوا ما يعاهد الله تبارك وتعالى عليه. قال جل وعلا: فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فإذا عزم الأمر جد الجد ووقع القتال بالفعل يعني يتقبل القتال. فإذا وقع الدية وأصبح يعني التقى هم والكفار وأصبح القتال لا مفر منه، فلو صدقوا الله أي فيما عاهدوا عليه وأنهم يقاتلون في سبيله لكان خيرا لهم من كل الوجوه، يكون هذا خير لهم. فلو قتلوا في سبيل الله واستشهدوا نالوا الدرجات العلى، وإن انتصروا رجعوا بعز الدنيا والأجر والغنيمة. فالمقاتل في سبيل الله رابح على كل الأوضاع، إن هزم فهو رابح، وإن انتصر فهو رابح، ولا لا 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 خسارة في شأن المجاهد أبدا. فلو صدقوا الله فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. إذا صدقوا الله تبارك وتعالى وجد الجد ودخلوا المعركة وتحملوا يعني ما تحملوا في سبيل الله تبارك وتعالى فهم رابحون على كل حال. ثم قال جل وعلا: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. يعني ماذا ينتظر الراجع عن هذا الدين؟ من يرجع عن هذا الدين بعد أن يدخل فيه؟ إن توليتم يعني عن الحق بعد أن دخلتم فيه وأعلنتم الإسلام، أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. هذا الذي كانت عليه الجاهلية. ماذا كان في شأن الجاهلية؟ إفساد في الأرض وقطيعة للأرحام، شقوة في الدنيا شقوة في الآخرة. فالإفساد في الأرض واقع بالشرك بالله تبارك وتعالى والكفر والقول على الله بغير علم وفعل المنكرات والفواحش وأد البنات، وكذلك تقطيع الأرحام. فقد كانت العرب أمة متغاورة، كل يغير على الآخر ويسلب الآخر، وأحيانا كانوا يغيرون على إخوانهم. وكان أعظم قتال العرب إنما هم في أبناء العمومة، فكان القتال دائما بينهم. فالأوس والخزرج ماذا كانوا؟ الأوس والخزرج أبناء رجل واحد في النهاية، وهم أبناء عمومة، وكانوا يقتتلون، وظلت الحرب معهم 100 سنة وهم يقاتلوا بعضهم بعضا. وكذلك يعني سائر القبائل. وكان شاعرهم يقول: وأحيانا على بكر أخينا إذا لم نجد إلا أخانا. فكان هذا حالهم، تقطيع لأرحامهم وإفساد في الأرض. فماذا يعني ينتظر المرتد عن هذا الدين بعد أن دخل فيه وأن يعود؟ هذا شأن الجاهلية.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أولئك مشار إليهم هؤلاء الذين ارتدوا عن الدين ورجعوا إلى الجاهلية الأولى، هم الذين لعنهم الله تبارك وتعالى، طردهم من رحمته، فأصمهم آذنهم عن سماع الحق، وأعمى أبصارهم أن يروا نور الحق ديت، فهذا يقع فيهم هذا. فالردة عن الدين أمر عظيم، هذا توليتم لا فسر بالردة على الدين. فسر كذلك هذه الآية: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. فهل عسيتم إن توليتم، يعني توليتم شأن الناس، توليتم أمور الناس أن تسيروا فيهم بالباطل. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض بالحكم بالباطل، تحكموا غير شريعة الله تبارك وتعالى وتعملوا بالباطل، وتقطعوا أرحامكم كذلك يعني بتنافسكم في هذه الدنيا وحرب بعضكم لبعض، فإنه قد يقع بها تقطيع الأرحام. فإن التكالب على الملك، كثير من المتكالبين على الملك كان يقتل بعضهم بعضا، ويقتل الأخ أخاه، ويقتل الإنسان ابنه لحيازة الملك، فيكون هذا شأن التولي، يكون شأن بتكالب المتكالبين عليه، يقطع أرحامهم، قد يقتلوا ويسفكوا دماء آبائهم وإخوانهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم عن الحق. هذه كان معنى توليتم، بمعنى توليتم شؤون الناس، أو توليتم يعني أعرضتم وابتعدتم عن الدين ورجعتم إلى الجاهلية. فلم يكن شأن الجاهلية إلا هذا، لم يكن شأن الجاهلية إلا إفساد في الأرض وقطيعة للأرحام. أما قطع الأرحام فهو في الإسلام كبيرة من الكبائر. قطع الأرحام عن أن يقطع الإنسان يعني صلته عن أرحامه فلا يصلهم وإن قطعوه، فهذا أمر كبير من الكبائر. وقد جاء في الحديث أن الله تبارك وتعالى لما خلق الرحم قامت فاستعاذت به وقالت هذا مقام العائد بك من القطيع. الرحم اللي هي منبت الولد، والله تبارك وتعالى سمى كل من يلتقون عند رحم واحدة أنهم أرحام. سمى الله تبارك وتعالى هذا العضو من المرأة الذي هو منبت الولد سماه بالرحم. قال الرب سبحانه وتعالى أنا الرحمن خلقت الرحم وشققت لها اسما من اسمي، فالله هو الرحمن وهذه رحم، فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. من وصل الرحم وهو كل الذين يلتقون في رحم واحدة، فأول شيء الأم أرحم الرحم، لأن الابن من ابنها ولدها من هذا الرحم، فأقرب الرحم الأم، ثم الأب يلتقون في هذا الرحم، فبذرته هي التي يعني أنشأت هذا الابن في هذا الرحم، ثم الإخوة يتراحمون لأنهم يرجعون إلى رحم واحدة، وهكذا في النهاية كل من يرجعون إلى رحم واحدة هذا يجب أن يتراحموا. أمر الله تبارك وتعالى أن يتراحموا، والله تبارك وتعالى يخبر بأنه لما خلق الرحم استعاذت به وقالت أنا يعني أعوذ بك من القطيعة، فقال لها الرب تبارك وتعالى ألا يعني يسرك، أو كما قال الرب سبحانه وتعالى أنه من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته. أنا الرحمن خلقت الرحم وشققت لها اسما من اسمي فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. وقد جاء أيضا في الحديث بأنه عندما يعني يعبر المسلمون عن الصراط، والصراط جسر على جهنم، من الموقف إلى على هذه المعبرة اللي هو الجسر إلى الناحية الثانية من جهنم، وفيها الجنة بعد ذلك، الجنة وراء جهنم. والموقف هنا لا بد للمسلمين عند ذهابهم إلى الجنة أن يعبروا عن الصراط. وقد وصف النبي الصراط بأنه دحض مزلة تزل عليه الأقدام، وأنه حاد كالسيف،
وأنه دقيق كالشعرة، وأن عليه كلاليب وخطاطيف تخطف الناس بأعمالهم. وأخبر النبي بأنه عند الصراط، عند العبور عن الصراط، لا يتكلم أحد، خلاص الكل يمتنع عن الكلام، لا يتكلم إلا الرسل في هذا الوقت العصيب، لأنها أمر عصيب. كيف سأعبر هنا والنار تحتي، والنار 70 خريف، من سوداء مظلمة، من وقع فيها خلاص فأمه هاوية وما أدراك ما هي، نار حامية. فعند ذلك لا يتكلم أحد إلا الرسل، وكلامهم يومئذ يا رب سلم سلم، يا رب سلم سلم، من هديه. عند بداية الرحم يخبر النبي بأنه تقوم الأمانة على جانب والرحم على جانب. الأمانة قضية معنوية، أسم معنوي، لكن الله تبارك وتعالى يجعله يعني أمر حسي مشاهد. والرحم أيضا، الرحم هو هذا العضو، لكن والصلة هي أمر معنوي، لكنه يقوم الآن. فينظر العابر هذه الأمانة وهذه الرحم، تذكير بأن من خان الأمانة ستخونه كذلك قدماه على الصراط، ومن قطع الرحم سينقطع عن الصراط، مش هيوصل، لن يصل. هذا من قطع الرحم. فهذا تذكير إن هذه الأمانة هنا وهذه الرحم هنا. يقول النبي تقوم الأمانة على جنب الصراط والرحم على جنب الصراط. فمن كان أدى الأمانة وصل الرحم سيعبر، وأما من كان قد خان الأمانة وقطع الرحم لن يعبر، مش هيكمل، لن يتم مشواره. والعابرون على الصراط كل المؤمنين، ما في مؤمن إلا لابد أن يعبر الصراط. والناس يختلفون عند ذلك، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم فيمر الناس فمنهم من يمر كالطرف، لمحة بصر يكون قد عبر، وكالبرق، وكأجاويد الخيل والركاب. الخيل الجيدة في الركب، والركاب الجيدة اللي هي الإبل الجيدة. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم ومنهم من يحبو حبوا، ومنهم من يسير خطوة ويقع خطوة عن الصراط. وبعد ذلك يبدأ الخطاف يخطف الناس كلاليب، يقول النبي عليها على الصراط أشواك وكلاليب تخطف الناس بأعمالهم. فناج مسلم ينجو ولا يخدشه كلاب، ومخدوش ناج ومكدوس على رأسه في جهنم، يخطفه الكلاب ويلقيه في النار عياذا بالله. الشاهد هنا أن الرحم تقف على جنب الصراط، والله تبارك وتعالى يحذر من قطع الرحم، ويبين أنه العودة إلى الجاهلية عودة إلى هذا كانت جزء أساسي من حياتهم، قطع أرحامهم. وكذلك تحذير من يتولى شؤون الناس ويفعل هذا الفساد في الأرض وقطع الأرحام. أولئك الذين لعنهم الله، أي الذين يفعلوا هذا، فأصمهم وأعمى أبصارهم. ثم قال جل وعلا أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. همزة الاستفهام، أفلا يتدبرون القرآن، حث من الله تبارك وتعالى على تدبر القرآن. أفلا يتدبر هؤلاء القرآن الذين يريدون هذه الردة عن هذا الدين، أو الذين يصنعون هذا الأمر. أفلا يتدبرون القرآن، والتدبر معناه النظر في عواقب الأمور، في نظر في الأمر والنظر فيما سيؤول إليه الأمر. فتدبر القرآن يعني النظر في عاقبة ما يؤول إليه الأمر. فالله عندما يحدثنا أنه بعد هذه الحياة سيكون كذا وسيكون كذا وسيكون كذا، هذا هو يعني عاقبة هذا الأمر، يجب النظر فيه. فتدبر القرآن، القرآن الذي يحذرك وينذرك بأن الحياة هذه سيكون بعدها نقلة، بعد هذه النقلة فيه جنة، فيه نار، فيه الرب سيحاسب عباده سبحانه وتعالى. تدبر القرآن بمعنى افهم، افقه، انظر، يعني الأحداث والأمور التي يتكلم عنها القرآن فيما بعد ذلك. تأويل القرآن آخر الأمر. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. أم هذه التي يسمونها اللي هي تشمل بل إضراب وهمس الاستفهام. على قلوب أقفالها، على قلوب جاءت منكرة هنا، قلوب المنافقين ديت. أقفالها أقفال القفل، وأقفالها القفل معروف، وهو هذا الذي يسكر الأمر.
وقفل القلوب هذا يعني صناعة الرب سبحانه وتعالى، يقفل بها قلب من لا ينشرح صدره لهذا الدين فالله يعاقبه سبحانه وتعالى. أم على قلوب أقفالها، فهذا قلب مقفل ما يدخله يعني هدى القرآن. أي بل على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. ثم قال جل وعلا إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. وهذه الآية فيها شهادة للمعنى الأول في التفسير من تفسير توليتم بمعنى أعرضتم ورجعتم إلى الكفر والجاهلية. قال جل وعلا إن الذين ارتدوا على أدبارهم، بعد ما دخلوا في هذا الدين رجعوا مرة ثانية إلى الكفر والجاهلية من بعد ما تبين لهم الهدى بنزول هذا الدين وبعثة النبي صلى الله عليه وسلم وشرحه لهذه الرسالة. إن الذين ارتدوا على أدبارهم، وسمع على أدبارهم لأنه كأن رجع القهقرة من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم بمعنى أنه سهل لهم أمر الكفر، والتسويل أصله بمعنى التسهيل، يعني سهل لهم وجعل لهم هذا الأمر أنه أمر سهل أن يكفروا وأن يرجعوا. سول لهم وأملى لهم. الإملاء والإملال هو يعني إطالة الأمد والأمل، فأملى لهم أعطاهم في الآمال الكاذبة التي تعللوا بها وتمسكوا بها، وسول لهم سهل لهم يعني شأن الكفر. فهذا الله تبارك وتعالى يبين السبب في رجوع هؤلاء عن الدين، وأنه بفعل الشيطان الذي سهل لهم وما يصنعونه من الكفر العظيم، وهو أمر كبير عظيم الرجوع عن الدين، وكذلك غررهم بالأمان الكاذبة التي اتبعوها. الشيطان سول لهم وأملى لهم. ثم قال جل وعلا ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. هذا من ردتهم عن الدين. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر، يعني أن هؤلاء المنافقون الذين في قلوبهم مرض قالوا للذين كرهوا ما نزل الله، والذين كرهوا من ما نزل الله هم الكفار، فهم كرهوا ما أنزل الله تبارك وتعالى. وجاء هؤلاء المنافقون وقالوا لهؤلاء الكفار سنطيعكم في بعض الأمر وليس في كل الأمر. وإذا أطاعوهم في بعض الأمر وهم هؤلاء الكفار كارهون لما أنزل الله تبارك وتعالى، إذا وافقوهم على مخالفة أمر الله تبارك وتعالى، فوافقوا الكفار على مخالفة أمر الله تبارك وتعالى. سنطيعكم في بعض الأمر. قال جل وعلا والله يعلم إسرارهم. والله سبحانه وتعالى يعلم إسرارهم بهذه الخبيثة، وهي موافقتهم للكفار وإعلانهم للكفار بينهم وبينهم أنهم سيوافقونهم على بعض الأمور التي يكون عليها، سواء كان هذا الأمر الذي وافقوهم عليه من نقلهم أسرار النبي صلى الله عليه وسلم أسرار المسلمين، أو أنهم يعارضوه في حكمه في مسألة ما، أي قضية من القضايا. فلا شك أن كل من وافق الكفار، طبعا الآية عامة، كل من وافق الكفار فيما يعارضون به أمر الله تبارك وتعالى فهو كافر مرتد، لأنه قد يعني حارب الله تبارك وتعالى بموافقته أهل عداوته. ذلك بأنهم قالوا الذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر. قال جل وعلا والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفته الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ كيف يكون حال هؤلاء؟ هذا تهديد من الله تبارك وتعالى وبيان ما يعني يتوعدهم الله تبارك وتعالى به. يعني فكيف تكون أمورهم وكيف يكون حالهم إذا توفتهم الملائكة عند الوفاة بالموت وهو أخذ أرواحهم، يضربون وجوههم وأدبارهم. هذه من البداية.
يبدأون العذاب من البداية، وهو أنه عندما تضربهم الملائكة هديت عند الموت على هذا النحو، يضربون وجوههم وأدبارهم. وكذلك توفته الملائكة في المعارك، في معارك يعني أهل الإسلام، أنه ولو ترى إذا توفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. كانت الملائكة تضرب مع المسلمين وجوه الكفار وأدبارهم، فالضرب في وجهه والضرب كذلك في أدباره من خلف ظهره. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ يعني كيف يكون حالهم؟ هذا هو المصير الذي ينتظرهم. هذا وعظ عظيم جدا يعني الناكلين والمرتدين عن دين الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله. ذلك الإشارة هنا إلى هذه العقوبة من أن الله تبارك وتعالى يسلط عليه الملائكة فيفعلون بهم هذا، بأنهم اتبعوا ما أسخط الله. واتباعهم ما أسخط الله الكفر وموالاتهم أعداءه وقولهم لهم سنطيعكم في بعض الأمر. وهذا الذي يسخط الله، يسخطه يغضبه. سخط الغضب ونزول عقوبته، إنزال عقوبته سبحانه وتعالى في من يبغضه ويكره. اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه. كره هؤلاء رضوان الله، والله تبارك وتعالى رضوانه على عبده لا حد له، والرضا صفة من صفاته سبحانه وتعالى، وكلها صفات قائمة بذات الرب سبحانه وتعالى. وللسخط والغضب آثاره يعني في الخلق، فالله تبارك وتعالى يسخط ويرضى، وسخطه سبحانه وتعالى أن ينزل عقوبته بمن يسخط عليه سبحانه وتعالى. والله يرضى سبحانه وتعالى عن العبد، ورضوانه سبحانه وتعالى من رضوانه. الله لا حد لرضوانه في عطائه وفضله وإنعامه وإحسانه. الجنة من رضوان الله تبارك وتعالى، والنار من سخطه وعذابه، فنعوذ بالله تبارك وتعالى من سخطه وعقوبته، ونسأله سبحانه وتعالى رضوانه وجنته. ذلك يعني ضرب الملائكة لوجوه الكفار والمنافقين عند الموت، ضربهم في وجوههم وضرب وجوههم وأدبارهم، ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. كذلك أحبطها، جعلها حابطة هالكة ذاهبة لا تنفعهم. الحبط هو الهلاك، والحبط داء في الأصل في لغة العرب، داء يصيب الإبل يجعلها تنتفخ بطونها وتظهر كأنها سليمة سمينة، ثم فجأة تنهار وتسقط. فهذا أحبط الله تبارك وتعالى أعمالهم على هذا النحو. تظهر أعمالهم كأنها أمام أعينهم أنها جيدة ونافعة، ثم يرون أنها ذاهبة لا نفع لها ولا قيمة لها. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. ثم قال جل وعلا: أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم. أم حسب، الحسبان هو الظن. أم حسب الذين في قلوبهم مرض، هؤلاء المنافقين الذين في قلوبهم مرض، هذا الشك ومرض الخوف من القتال في سبيل الله، ومرض الميل إلى يعني أعداء الله تبارك وتعالى وموافقتهم ومصانعتهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم. يظنون أن الله ما سيخرج أضغانهم الضغن والحقد، حقدهم للإسلام وبغضهم له. يقول هذه الأضغان التي في قلوبهم من بغضهم للدين وكراهتهم له وكراهتهم للرسول، يعني هل يظن هؤلاء ألا يخرج الله تبارك وتعالى هذا فيجعله ظاهرا؟ هم مخبئون لهذا، هم يعني مخفون لهذا البغض للدين والضغن عليه والحقد عليه. لكن ويقول يا الله يقول يظنون هؤلاء أن الله لن يخرج هذا ويظهره للعنل ويطلع عليه رسوله والمؤمنون. أم حسب ويطلع الله تبارك وتعالى عليه رسوله والمؤمنين. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم. قال جل وعلا: ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
سنعود إلى هذه الآيات إن شاء الله في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.